السلام عليكم خوتنا وحبابنا كاع الشبيبة اللي راهم مقبلين على شهادة بكالوريا. كيما يقول لك شغل ولات عادة داروها les jeunes و ça fait plaisir كي يبقى 100 jours يديروا petite fête يقلعوا بها stress يتموتيفو. وهذا شرف ليا انني راني invité باه نموتيفيهم، نعطيهم شوية طاقة ايجابيه. والله لا شرف ليا، وربي ينجحكم ان شاء الله. كاع اللي راه باغي يوصل لكاش حاجة ان شاء الله يوصلها، وان شاء الله تولوا لنا كيما يقول لك des cadres في هذه الدنيا. تحياتي لكم كاع. كل انسان فينا ربي خلقه عطاه des capacités اللي ما كاينينش كاع في الدنيا. ثم ربي ما يظلمش، هشام كاين اللي يحوس على نقاط القوة تاعك وكيما يقول لك يخدم عليهم ويطورهم، ويشوف نقاط الضعف تاعه ويخدم عليهم ويفيتيهم. هذوك هما الناس اللي رانا نشوفوهم ناجحين، des stars، واصلين، دايرين دراهم. تما هذوك الناس غير كيفنا، ما جاوش من الفضاء ولا جاو، تمشاو بهاد ال principe. S'il vous plaît, levez-vous par respect, Ayman. نوضو، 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 là, Ayman. Vous, là. حشمتوني. Merci merci، الله يحفظكم شبيبة. شوالا كيما يقول لك بينهم غير صح. هذه هي، نتمنى لخوتي ان شاء الله كاع تنجحوا، كل واحد يوصل وين راه باغي. Merci merci، الله يحفظكم. حنا كل واحد فيكم على بالي راه هنايا عنده but باغي يوصله، عنده طموح. وكما قلت لكم خوتي ونعاودها، باه ربي سبحانه وصلك لهذه المرحلة اللي راك فيها دروك، والله ما صدفة. تما عندك des capacités اللي كيما يقول لك c'est pas donné à tout le monde. هشام كاين فرق، كاين انسان كيشغل اللي كيما يقول لك يبحث في ذاته، يبحث يحوس على les points de force اللي عنده ويخدم عليهم. سمعوني. السلام عليكم شبيبة، هنا يعطيكم الصحة كيما يقول لك motivés contre على الاخرين كاع. ان شاء الله كيما يقول لك شوفكم des cadres غدوه، شوفكم فنانين، كل واحد كيما يقول لك نلقوا بعضنا. دروك عطاه des capacités خارقة اللي كاين اللي découvrir روحه، وكاين اللي يقعد يتبع القاطع، يشوف ياكل يشرب بنا voilà، بعد يصدر في حي يقول لك علاه الناس دارت، علاه انا ما درتش. L'essentiel هاد القصة خوتي صرات في اسكتلندا. كان كاين واحد الفلاح شغل قداه قد روحه الفلاح. هذه قصة حقيقية ماني جايبها من راسي ولا. اللهم اني حوس مع واحد التواق تاع واحد الغريان، بدا يسمع التواق تواق تواق، قاعد يتبع هذاك الحس في هذيك الغابة. كي راح تلاقى واحد ال jeune صغير يغرق في الطين، راح يحوس عليه، شافه يتعافر من هذاك الطين الوحل كي شغل اللي يصرد بنادم. شا دار هذاك الفلاح؟ قاس كاع الادوات اللي كان رافدهم وراه قاعد يتعافر معاه، وشغل دار لي ما يلي فيه، قريب ما يغرق معاه حتى سلكه، خرجه من هذيك الغرقه. شغل طلقه قال له روح، قال له شوف، قال له هذاك الغوريان اللي سلكته هذاك ولدي، قال له اطلب اللي تبغيها نعطيها لك، تبغي نغنيك نغنيك، تبغي 100 مليار نعطيك 100 مليار. هيا هذاك كيشغل وقفت paniqua، سيد حياته ما متوشيش دراهم. قال له تبغي نغنيك دروك نغنيك، ما تعطيني والو ما بغيت والو. قال له درتها من باب الانسانية. قال له تما اي واحد كان في بلاصتي غادي يشوف غوريان اللي توا باغي يهرب غادي يروح يسلكه. مصاريف قرايته، la méthode اللي نقري بها ولدي في احسن المدارس نقري فيها ولدك ثاني. هذاك الغوريان هو كيشغل الانسان اللي اخترع البينيسيلين 1928، اللي كانت هي كما يقول لك اول مضاد حيوي اللي كان عنده دور كبير في هذه البشرية، وكما يقول لك داوى ملايين الناس. كاع هاد المصادفات الغريبة والعجيبه بسبب غوريان كان يغرق سلكه هذاك الفلاح العجوز. باش تشوفوا خوتي jamais jamais تحقر كيما يقول لك geste شباب ديرة ولا خير ديرة، والله لا غادي يولي. Parce que على بالي راكم في هذه المرحلة حساسة بزاف، في هذا l'âge غادي تولي تحس روحك كي شغل راك كبير، راك فاهم كل شيء، تمارين تحصيلها. C'est vrai، كيما يقول لك génération تاع دروك الشيطان ويغيبوها له. شوالا لازم لك toujours دير اولويات، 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 toujours tracé هدف تاعك. C'est vrai، يقول لك شوية ربي وشوية قلبي، راك فاهم، هذه هي. ثم دير اولويات في حياتك. C'est vrai، تزهى، تلعب، ما على باليش. بغيت نوصل message لخوتي باللي شاه، والله يا خوتي ما يدوم غير الصح، اقسم بالله ما تنفعك لا هذاك كيما يقول لك الزهو، ما ينفعكش هذيك المدام اللي تعشق فيها وتعشق فيك، parce que هذا هو الحق، فهمني. والله لا فاتت vraiment شابه مع خوتي، خلي لهم الكلمه. المهم بيجي، تحياتنا لك. Free les zones، تحبس عندك. هذا انسان عزيز علينا، هذا انسان عزيز علينا، بلا تزكيه بلا والو، حنا نبغوه. المحتوى اللي مده ورجوله 10 على 10، يعطيك الصحه. المحتوى هذه free ولد بلاد. انسان مربي، ولد بلاد، ولد بلاد. هاي تحية هو. بيجي.